جبت لكم وصفة الزوري بطريقة جديدة ومختلفة، إن شاء الله تعجبكم. بالبداية ننظف الزوري ونغسله كل الزين، بعدين نفتحه من البطن ونتبله بملح وكركم ونعوفه بالتتبيلة لمدة 5 دقائق. بهاي الأثناء عندي طحين أخلي له ملح وكاري وزنجبيل وبابريكا. بعدها أخلي السمك بالطحين من الجهتين حتى تصير عندي قرمشة وكلش طيبة تطلع بالأكل. هنا عندي كاستين تمن ضفت عليهم كركم وملح وماجي وبصل powder، والزبدة اختيارية تقدرون تخلون زيت. وللملاحظة التمن بالطريقتين يرهم بزل وكبس بهاي البهارات. بعد ما استوى عندي التمن خليت هنا زيت وضفت السمك، أقليه بنار هادئة حتى يستوي عندي كل الزين. وللصوص نحتاج عنبة ودبس الرمان وشوية خردل وأي نوع خل عندكم وزيت زيتون وبصل powder وثوم powder. وهيجي كملت عندنا الوصفة. جربوها وإذا عجبتكم اكتبوا لي بالتعليقات شنو أسوي لكم وصفات بالأيام الجاية.